السلام عليكم، اخباركم يا جماعه؟ ان شاء الله بخير. طبعا احنا عملنا في الحلقه اللي فاتت مع بعض الطحينه وعملناها بطريقه جميله جدا. اللي ما اتفرجش على الفيديو هينزل تحت في صندوق الوصف، هيلاقي الفيديو موجود يتفرج عليه وهيجرب طعم طحينه يعني جميله جدا ان شاء الله. النهارده مع بعض هنعمل مع بعض سلطه الطحينه، سلطه الطحينه بطريقه المطاعم، وان شاء الله هتعجبكم جدا يعني. احنا معانا هنا طبعا الطحينه اللي عملناها المره اللي فاتت بمقدار حوالي كوبايتين طحينه، يعني بمقدار حوالي كوبايتين طحينه مع 3/4 كوبايه ميه، مع معلقتين ليمون، مع ربع معلقه كمون، ربع معلقه فلفل اسمر، ربع معلقه بابريكا، ربع معلقه ملح، مع فصين توم. وممكن تستغنى عن الكمون وعن البابريكا، تمام؟ وممكن برضه تحط بدل الفلفل الاسمر فلفل ابيض، يعني دي اذواق، بس انا بفضل ان انا اعملها بالطريقه دي تدي طعم. ومعانا كمان معلقتين خل. اول حاجه هنعملها يا جماعه، هنجيب الميه، تمام، وهندوب فيها التوابل لوحدها على الميه على طول مباشره. وهنفضي برضو عليهم الثوم بس، وهنقلب التوابل بالثوم بالميه، تمام. بعد كده هنضيف لهم الليمون، بعد كده يا جماعه هنضيف الخلطه دي على الطحينه على طول ونقلب. هنفضل يا جماعه نضيف كده تدريجي ونقلب نفضل نقلب يا جماعه لحد ما تمتزج المكونات مع بعضها. كده ضفنا يا جماعه كل كميه الميه بالتوابل بالثوم مع الليمون، ونفضل نقلب كويس جدا. طبعا يا جماعه بعد ما قلبنا معانا الطحينه دلوقتي مش ناقصنا غير الخل فقط. احنا قلنا حوالي معلقتين خل، ونقلب برضه يا جماعه. طبعا زي ما انتم شايفين الخل بيبيض الطحينه، يتقلها في نفس الوقت، ونقلب كويس. وبكده يا جماعه كده معانا سلطه الطحينه بقت جاهزه، وطعمها زي المطاعم ويمكن افضل كمان. الله تاكلوها بالهنا والشفا، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.